السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنقترح عليكم واحد الوصفه اللي سحريه لعلاج الزكام والسعال عند الرضع والاطفال وايضا الكبار. صدقوني انها فعاله، جد فعاله، ما تحتاجوا لا انتيبيوتيك، ما تحتاجوا لا دواء لا حتى شي حاجه. غندوزو على بركه الله باش نقدم لكم الوصفه. كنحتاجو هنايا فليو، كيقولوا له باللغه العربيه النعناع البري. وهنايا عندنا الخزامه راه كلشي كيعرفها، حتى باللغه العربيه راه الخزامه. بالنسبه للزعتر كذلك حتى هو كاين. عندي هنا 2 فصوص ديال الثوم. هنا عندي الكمون الصوفي، كيقولوا له باللغه العربيه ضريقه. عندي هنا مريوه او مريوت، كاين اللي كيقول لها مريوه، كاين اللي كيقول لها مريوت، وباللغه العربيه هي المراميه. ونحتاجو هنايا ازير او اكليل الجبل وزيت الزيتون. ندوزو على بركه الله المرحله الثانيه اللي غنقدم لكم فيها كيفاش غادي توضعوها وطيبوها. في المرحله الثانيه غادي نغسلو داك العشوب، غادي نعزلو معلقه صغيره في كل عشبه، وغادي نديرهم هنايا وغادي نغسلوهم في شي صفايه ونخليهم حتى يتقطروا مزيان. بالنسبه للمريوت كديروا غير شويه، انا درت غير هاد العريش صافي راه كافي. كديروهم في كاسرونه، كتجيبوا داك 2 فصوص ديال الثومه، كتفلحوهم بحال هكا. بالنسبه لهاد الزيت راه عرفتي راه دقه بطله بالنسبه للسعال والزكام، وجربوها وغادي ترحموني. كنعبروا كاس صغير. بالنسبه الا بغيتيو ديروا كاس كبير كتدبلوا المقادير، كديروا معلقه كبيره من كل عشبه بحال هكا. كنديرهم على هاد العشوب صافي. غادي نديرهم فوق البوطه حتى يغليو، وتبقى تشوف هاد الثومه هادي بدات كتحمر غير كيغليو، وديروهم على عافيه مهيله بزاف. انا غادي نديرها في الفم الصغير وتشوفوا هاد الثومه بدات كتحمر شي شويه صافي. وغادي نطفيو البوطه. انا بعد ما درتها فوق البوطه وخليتها واحد 5 دقائق كتغلي. وانتم كتشوفوا معايا راه الثومه راه بدات كيدخل هاد التحمار، ها هو الا كتبان لكم صافي. كنطفي عليها وقللوا البوطه. هانتوما شوفوا معايا البوطه شحال ناقصه، هانتوما الا كتشوفوا راه ناقصه بزاف حيت الزيت راه كتشد السخونيه. هي الزيت ديالنا من بعد ما بردات خليوها حتى تبرد، وغادي نجيبو شي قرعه ديال الزجاج وغادي نصفيوها من داك العشوب. خليوها واحد الساعه هكاك ولا ساعتين بحال تزيد النيت يطلق فيها داك العشوب مزيان. صافي. بالنسبه لهاد الزيت غتبقاو تخليوها في الثلاجه، واخا الحال بارد ولكن خليوها في الثلاجه. انا درت غير كونتيتي قليله غير باش نوري لكم في هذا الفيديو. ما انا ما كتخطانيش هاد الزيت. بالنسبه ل شحال غادي تعطيو بالنسبه للرضع، غادي ديروا بالنسبه الا كانوا فيهم الكحه غادي دهنوا لهم الزيت، غدهنها لهم دفيوها شويه وغادي دهنوها لهم على صدرهم وغتلبسوهم مزيان، وغادي تقطروا لهم شويه في نيفهم بالنسبه الا كانوا فيهم الرواح، وغادي تعطيوهم معلقه صغيره ما تعمروهاش، غادي تدفيوها وغادي تشربوها لهم. وبالنسبه للاطفال الصغار معلقه صغيره حتى هي دافيه وتعطيها لهم يشربوها حتى يجي يتعشاو ويساليو غير غينعسوا وتلبسوهم مزيان. وبالنسبه للكبار كذلك معلقه كبيره هما وسميتو ويتغطاو مزيان ويشربوها. راه دقه بطله للسعال وللزكام. والسلام عليكم، الى وصفه جايه ان شاء الله.
ما تنسوش تدعموني وديروا لي لايك وديروا لي اشتراك باش يوصلكم، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. وشكرا.